إصلاح اللائحة الداخلية، تعديل المادة 35 من اللائحة الداخلية. تصويت سري، ليش سري؟ ليش تصويت المناصب سري؟ يعني أنا اليوم أراعي والله ما بصوت حق أبو فارس، بصوت حق أبو فارس في نائب الرئيس، ما بصوت حق خالد ما ودي يزعل، فخليتها سرية. ولا أنا مصوت حق أبو فارس أبي رأي أبو فارس أمام العلن. يجب الأصل في المؤسسات التشريعية الشفافية جميل. والوضوح مع الناس. فقضية تعديل المادة 35 إن التصويت علني، خلي الناس تعرف أنت صوت حق منه. ما في شنو المشكلة فيه؟ إنك تكون أنت واضح للناس اللي صوتوا لك، يعرفون أنت صوت حق منه. واقع الأمر اللي قاعد يصير شنو؟ صوتي لفلان لا نصوت لفلان. نعم. التجارب السيئة اللي شفناها الفترة السابقة. صحيح. المادة 17 تتكلم صارت مع يوسف الفضال اللي شنو تقول؟ الخاصة باستقالة نائب مجلس الأمة أن يكون قرار المجلس بقبوله تلقائي دون أن يكون له حق رفض. ليش واحد عضو مجلس الأمة قدم استقالته.